ما نتختل احنا حتى وقت الصيد، ما نتختل احنا حتى وقت الصيد، بس انتم زلمكم عايشة تختل. نزل مثل المطر للمعركة العباس، من كل صوب حاضر وين ما تجفل. ومو بس الزلم، لا والله حتى الخيل من شافت حصانه سكتت ما تصهل. سيفك زنجر وما طالع من قراب، وانا بت الصميدل بالخزر يقتل. على تاريخ ابوك ما نتختل احنا حتى وقت الصيد، بس انتم زلمكم عايشة تختل. نزل مثل المطر للمعركة العباس، من كل صوب حاضر وين ما تجفل. ومو بس الزلم، لا والله حتى الخيل من شافت حصانه سكتت ما تصل. سيفك زنجر وما طالع من قراب، وانا بت الصميدل بالخزر يقتل. على تاريخ ابوك مخضر العاقول، وانا بتاريخ ابوي مكوم السنبل. انا بت العدالة، على تاريخ ابوك مخضر العاقول، وانا بتاريخ ابوي مكوم السنبل. انا بت العدالة بوجه كل ميلة، المحد ذاكرة ما صايح دخيله. علي ما عنده جيل، الوحدة طالع جيل، قلت لك على احسن واحد بجيله. كتال العرب، انا بت العدالة بوجه كل ميلة، المحد ذاكرة ما قايل دخيله. علي ما عنده جيل، الوحدة طالع جيل، قلت لك على احسن واحد بجيله. كتال العرب، وارجع شوي لهناك تلقى اجدادكم كلهم معاميله. واخاف ببالكم كاسرنا موت حسين، وباقين الصبح والليل نبكيله. الله يوفقك وفي سبيل الله تموت، هذا احنا نحبه ايش ندعي له. واذا عطشوا اطفال القصص بيهن ماي، واذا من السحق خربت تفاصيله. اش ما قطعت منه يظل كثير حسين، ما يخلص حسين اش ما تسوي له. باكر ثورته تخضر انصار هواي، ومن كل المدن رايات تمشي له. الى كل من اساء الثورة حسين، الى كل من اساء الثورة حسين، رسالة اتمنى يقدر يسمع لها. ترى مو منتحر من جاي مناك، وذا كثر الاعداد الرايح لها. الاخو عباس ما يهتم للاعداد، ترى العباس يسوى الدنيا كلها. الاخو عباس ما يهتم للاعداد، ترى العباس يسوى الدنيا كلها. اطفال انسبوا، عم انت غلطان، الناس المثل عقلك نشرح لها. رسالة حسين يعني أطفال الطيور، الرسالة تكفل الطير بنقلها. وذا عن زينب وخطبتها بالشام، ووقفت شنها ما حد رايح لها. من قال لها هسه حسينكم وين، قالت له الحكاية اللي بمحلها. دباوع له انذبح مفتوح عينه، باكر تحرق الدنيا 40. ميت بس اذا حشمنا تدرون يلم روحه وعدل يرجع علينا. وهو بعالم الذر فازع النوح، قرا له الفاتحة وسوى السفينة. خاف ببالكم مو راس الحسين، راس الدنيا هذا الشايلينه. ومو يا اللي يجي يقصيد عباس، لا هذا الحكي ما سامعينه. سمع بعدين ينقص خنصر حسين حنين وما تحمل ذبدينه. هذا المن نريد، مو يا اللي يجي يقصيد عباس، لا هذا الحكي ما سامعينه. سمع بعدين ينقص خنصر حسين حنين وما تحمل ذبدينه. هذا المن نريد اتعاتب وياه، يظل ينقط محمد من جبينه. طشرتوه وذر بحو أفر الخيل، كان يخبل المن ساحقينه. صارت عينه شد من ضربة السيف، لذلك ردتوا تكتلون عينه. وخافا باكر التاريخ كذاب، يريد يأول بقصة سبينه. قلوا له احنا غير عيال الحسين حتى تراب ما واصل عبينه. سواد دلال اخوي الحسن والله يشرف كل بياض الشايفينه. وادم من كثر ما نكرم الضيف يوميا الوحم سير يجينا. هذا والسلام عليكم.